تخيل معايا نفس الفاخر اللي كنتي كتشريه ب7 دراهم اليوم وصل حتى ل 20 درهم للكيلو، زيادة كتفوت 185% في أسابيع قليلة فقط. والمشكل الكبير ما كاين لا نقص حقيقي في المنتوج لا جودة بدلات. إيوا شكون اللي كيلعب بهذا السوق وشكون كيربح؟ الجواب صادم وغادي يخليك تعاود تفكر في كيفاش كيتحدد الثمن في المغرب. أرقام ما كتخبيش الحقيقة. حسب المعطيات الأخيرة الطلب على الفاخر قبل العيد كيرتفع بأكثر من 60%، وهذا الشيء طبيعي بزاف حيت كيرتبط مباشرة بطقوس ديال الشوا في العيد الكبير. ولكن المفاجأة هي في العرض، ما كاين حتى شي نقص هيكلي حقيقي على المستوى الوطني. الإنتاج مستقر نسبيا والفاخر متوفر في عدة مناطق. إيوا فين كاين المشكل؟ الارقام كتقول الثمن طلع من 7 دراهم ل 15 درهم حتى ل 20 درهم، والتفاوت بين المدن كيوصل حتى ل 8 دراهم و10 دراهم لنفس المنتوج. هامش الربح بين الجمله والتقسيط وصل حتى ل 70%. هذا الشيء كامل كيشير لحاجه وحده: السوق كيتلاعبوا به. الحقيقه اللي ما كتقالش بزاف اللي واقعه دابا ماشي غير ارتفاع عادي بسبب الطلب، هاد الشيء سميتو ندرة مصطنعة. بمعنى آخر كاينين بعض الوسطاء كيخبيو السلعة عندهم وكيديروا إعادة بيع غير بيناتهم مرات متعددة. نبيع ليك ونعاود نشري من عندك، نبيع ليك ونعاود نشري من عندك. نفس السلعة هي نيت باش يطلعوا الثمن بشكل تدريجي. يعني الفاخر ممكن يدوز من يد الثانية للثالثة الرابعة مرات عديدة قبل ما يوصل للمستهلك، وكل واحد كيزيد الربح ديالو حتى كيوصل الثمن النهائي مضروب في 4 ولا ب5 بعض المرات. هذا النموذج الاقتصادي معروف، كلما تزادوا الوسطاء كيتضخم الثمن بلا أي قيمة مضافة حقيقية. وزيد عليها الاضطرابات اللوجستية محدودة بسبب التساقطات الأخيرة، وضعف المراقبة في بعض الأسواق، وغياب شفافية في مسار التوزيع. النتيجة المواطن البسيط هو اللي كيخلص الفاتورة. واش هاد السوق مريض؟ نعم، والأعراض ديالو واضحة: اختلال توازن بين العرض والطلب، ماشي بسبب قلة الإنتاج ولكن بسبب سوء التوزيع وهيمنة الوسطاء اللي كيتحكموا في السوق أكثر من المنتج والمستهلك، وغياب رقابة فعالة. القوانين كاينة ولكن التطبيق ضعيف. زيد عليه سلوك استهلاكي موسمي، الطلب كيطلع بشكل مفاجئ وكيعطي الفرصة للمضاربة. هاد التركيبة كتخلق سوق هش وسهل التلاعب به. إلا درنا قراءة مستقبلية فين غنمشيو بهذا الوضع؟ إلا بقات نفس الدينامية راه ماشي غير الفاخر اللي غادي يغلى، غادي نشوفوا نفس السيناريو في مواد اخرى موسميه. الخضر شفتوا فين كيقدروا يطلعوا بدون سبب، اللحوم حديث ولا حرج، وحتى بعض المواد الاساسيه. على المدى القريب الاسعار ممكن تبقى مرتفعه حتى يدوز العيد. على المدى المتوسط الى دخلات الدوله بصرامه ودارت مراقبه وضبط الوسطاء وشفافيه في التوزيع ممكن السوق يرجع للتوازن ديالو. على المدى البعيد خاص إصلاح هيكلي لسلسلة التوزيع كاملة، وإلا غادي نبقاو نعيشوا نفس الفيلم كل عام. الخلاصة شكون المسؤول؟ المسؤولية مشتركة، وسطاء كيستغلوا الفرصة، نظام توزيع فيه ثغرات، ومراقبة خاصها تكون أقوى. ولكن في النهاية المواطن هو الحلقة الأضعف. دابا السؤال اللي خاصنا نطرحوه: واش فعلا السوق الحر كافي باش ينظم الأسعار، ولا خاص تدخل اقوى من الدوله لحمايه المستهلك؟ وحتى حنا كمواطنين واش ممكن نبدلوا السلوك ديالنا ونقصوا من الاستهلاك الموسمي اللي كيستغلوا هاد الشناقه وكيشعل الاسعار؟ قولوا لنا الراي ديالكم في الكومونتير. شكون اللي كتشوفوه المسؤول الاول على هذا الغلاء؟ واش فعلا الفاخر ولا كيشوي الجيب ديال المواطن اكثر من اللحم؟ دابا الكلمه ليكم نتوما، بشحال واصل الفخر في مدينتكم هاد السيمانه؟ واش كتشوفوا باللي المراقبه كافيه ولا خاص عقوبات سجنيه للشناقه والوسطاء؟ خليو لنا ارائكم وتجاربكم في لي كومونتير، وبارطاجيو الفيديو باش يوصل لاكثر عدد من المتابعين. راه العيد فرحه ماشي فرصه للسرقه. في الختام يبقى النقاش مفتوح والرأي مسؤولية والمعلومة أمانة. نترك لكم مساحة التعليق وإبداء الرأي باحترام. وإذا عجبكم المحتوى ما تنسوش تدعموا القناة بالاشتراك والتفاعل، لأن متابعتكم هي اللي كتدفعنا للاستمرار في تقديم محتوى جاد وموثوق.
كيعاون ربي.